ترجمة الدكتور سامي الدروبي. الأبلة دوستويفسكي. في صباح من أصباح نهاية شهر تشرين الثاني، في نحو الساعة 9 أثناء ذوبان الجليد، كان قطار وارسو يقترب من بطرس بريغ مسرعاً. إن الرطوبة والضباب يبلغان من الكثافة أن أشعة الشمس لا تكاد تنفذ إلى الأرض، فيصعب على راكب القطار إذا هو نظر من النافذة يمنة أو يسرة أن يميز أي شيء على مسافة 10 خطوات. إن بعض الركاب عائدون من الخارج، غير أن حجرات الدرجة الثالثة، وهي أحفل الحجرات بالركاب، كانت ممتلئة بأناس من متوسطي الحال يسافرون لقضاء أعمال وليسوا قادمين من بعيد. وكان الجميع مكدودين متعبين مرهقين طبعاً، قد أثقل النعاس أجفانهم واصطبغت وجوههم بصفرة كصفرة الضباب. إن في إحدى حجرات الدرجة الثالثة راكبين قد جلس أحدهما أمام الآخر قرب النافذة من الصباح، كلاهما شاب، وكلاهما يلفت وجهه الانتباه، وكلاهما لا يكاد يكون معه متاع، وكلاهما يرتدي ثياباً ليس فيها كبير تأنق. إن من يراهما يحس أنهما يرغبان في التحادث، ولو قد أمكنهما أن يعرفا ما في كل منهما من غرابة وتفرد لأدهشتهما هذه المصادفة التي جمعتهما هذا الجمع العجيب في حجرة من الدرجة الثالثة بقطار وارسو. إن أحدهما وهو شاب قصير القامة، أجعد الشعر، أسود تقريباً، يجب أن يكون في نحو 27 من العمر، عيناه شهباوان صغيرتان لكنهما تفيضان اشتعالاً واتقاداً، وأنفه عريض أفطس، ووجنتاه بارزتان، وعلى شفتيه الرقيقتين ترتسم دائماً ابتسامة غريبة، ابتسامة ساخرة وقحة، تشبه أن تكون مبغضة حاقدة، غير أن جبيناً عالياً مستوياً يلطف من الشعور بالنفور الذي يحسه المرء حين يرى أسفل وجهه الثقيل الكريه، والشيء الذي يخطف البصر فيه خاصة إنما شحوبه الذي يشبه شحوب جثة، وهو شحوب يضفي على هذا الرجل هيئة الإرهاق والإعياء، مع أنه يبدو متين البنية، ويضفي عليه كذلك معنى المكابدة التي تبلغ حد العذاب. رغم ابتسامته المتقطرسة الفضة ونظرته العدوانية المتكبرة، كان الرجل متدثراً بمعطف واسع أسود مبطن بجلد خروف، فهو يشعر بدفء كامل ولم يحس ببرد الليل، ولا كذلك صاحبه الذي يجلس أمامه، فلا بد أن هذا قد ارتعش من شدة البرد وشدة الرطوبة في تلك الليلة من ليالي شهر نوفمبر الروسي، وهما برد ورطوبة. كان واضحاً أنه لم يتهيأ لهما أنه متلفف برداء سميك لا أكمام له، يعلوه غطاء للرأس كالذي يلبسه المسافرون شتاء في بلاد غير روسيا، في سويسرا أو في شمال إيطاليا مثلا، ولكن هذا الرداء لا يصلح حتما لسفرة طويلة طول هذه المسافة بين آيدكنون وبطرس بريغ. أنه يصلح جدا لإيطاليا، ولكنه لا يلائم المناخ الروسي. هذا الرجل الثاني الذي يرتدي هذا الرداء هو أيضا شاب في نحو 26 أو 27 من العمر، قامته أطول قليلا من متوسط قامات الرجال، خداه خاسفتان، شعره كثيف أشقر، له لحية صغيرة مدببة تكاد تكون بيضاء اللون، عيناه واسعتان زرقاوان لهما نظرة ثابتة. إن في هذه النظرة شيئاً من رقة وعذوبة،
ولكن فيها ثقلا وتعبيرا غريبا، فإذا رآها خبير أدرك أن صاحبها رجل مريض بداء الصرع، ووجه الفتى بعد هذا محبب إلى القلب، لطيف رقيق دقيق، ولكنه شاحب اللون، بل أنه في هذه اللحظة قد ازرق من شدة البرد. إنه يحمل بيده اليمنى صرة هزيلة للملابس ملفوفة بمنديل عتيق حائل اللون، وكان هذا كل متاعه فيما يبدو. وكان لحذائيه نعلان سميكان، وكانت تغطي أعلى ظاهر الحذائين لبادتان، وذلك كله ليس مما يستعمل في روسيا كثيرا. وقد لاحظ جاره الشاب الأسمر ذو المعطف جميع هذه التفاصيل تسرية عن نفسه، ثم اقتحم الصمت أخيرا، فبدأ يحدثه مبتسما تلك الابتسامة الوقحة نفسها، التي تعبر في أكثر الأحيان عما يشعر به امرؤ غليظ القلب من تكبر فظ أمام مصائب الآخرين. قال له وهو يهز منكبيه: برد، ضاحكا. فأجاب الجار بطوية سليمة ونية صادقة، ليلاحظ القارئ أن الجليد كان يذوب. برد جدا، فكيف يكون البرد أثناء الجليد؟ لم أكن أتخيل أن البرد يبلغ هذا المبلغ من الشدة في بلادنا. لقد فقدت عادة احتمال مثل هذا البرد. لا شك أنك آت من الخارج، أليس كذلك؟ نعم، من سويسرا، صاح الفتى الأسمر وهو يطلق صفرة ويضحك ضحكة كبيرة. مسافة. ودار الحديث، فكان الشاب الأشقر الذي يرتدي الرداء السويسري يجيب بنية طيبة وطوية سليمة عن جميع الأسئلة التي كان يلقيها عليه محدثا، دون أن يلاحظ ما في بعضها من تزييد وتندر، بل ومن وقاحة. فروى فيما رواه أنه قضى في الخارج أكثر من 4 سنين، فقد أرسل إلى هناك ليعالج من مرض عصبي غريب، هو نوع من الصرع أو من داء رقصانجي، مع ارتعاشات وتشنجات. وقد أثارت قصته تبسم جاره مرارا، حتى لقد أخذ جاره يضحك مقهقها حين سأله: وهل شفوك؟ فأجاب: لا، لم يشفوني. وأضاف الأسمر يقول مستهزئا متهكما: ما أكثر المال الذي لا بد أنك أنفقته هنالك سدى في غير طائل، وما أجهلنا هنا إذ نوليهم تلك الثقة كلها. فهتف رجل كان جالسا قربهما: هذه هي الحقيقة عينها. إن الرجل يبدو في نحو 40 من عمره، ويرتدي ملابس رديئة، ويدل مظهره على أنه موظف. إنه قوي الجسم متين البنية، له أنف أحمر يتوسط وجها ذا بثور. كرر الرجل يقول: هذه هي الحقيقة بعينها، وهم يجتذبون إلى بلادهم جميع أموالنا الروسية. قطعه الفتى المريض بصوت رقيق عذب فيه روح الملاينة والمصالحة: لا، أنت مخطئ. فيما يتعلق بي، أنا على الأقل لست أستطيع أن أناقش، لأنني لا أعرف كل ما يجري، ولكنني أقول فيما يتصل بي أن طبيبي قد دفع نفقات سفري من آخر ما يملك من قروش، بعد أن ظل يعالجني بالمجان سنين. قال الأسمر: عجيب، ألم يكن هناك إذن من يستطيع أن يدفع عنك نفقات علاجك؟ لم يكن هناك أحد. إن السيد بافلتشيف الذي كان يهتم بأمري قد مات منذ سنين، فكتبت عندئذ إلى الجنرالة يابانتشين، وهي سيدة تمت إلي بقربة بعيدة، ولكني لم أتلقى أي جواب. فها أنا ذا أرجع أخيرا. وإلى أين تنوي أن تذهب؟ تعني أين أريد أن أنزل؟ والله لا أدري بعد. لم تقرر بعد؟
وانفجر المستمعان كلاهما يقهقهان. وسأل الأسمر: وهذه الصرة الصغيرة تضم كل ما تمتلكه حتماً، أليس كذلك؟ قال الموظف الأحمر الأنف مزايداً، راضياً عن نفسه كل الرضا، مزهواً بها كل الزهو: أراهن أن هذا الأمر كذلك، وعلى أنك ليس لك شيء آخر بين الأمتعة والحقائب. على كل حال ليس الفقر عيباً. وصدق هذا القول أيضاً، فإن الشاب الأشقر بادره يؤيده بسرعة شديدة ولهفة كبيرة. وتابع الموظف كلامه بعد أن ضحك الاثنان ما شاء لهما السكر أن يضحكا. الغريب في الأمر أن صاحب السرة قد ضحك أيضاً وهو ينظر إليهما، فزاد ذلك ضحكهما قوة. إن لسرتك مع ذلك دلالة. صحيح أن المرء يستطيع أن يراهن على أنها لا تضم لفات دنانير ذهبية، دنانير نابليون أو فريدريك، أو حتى دنانير هولندية، رغم أن المرء يكفيه أن يرى لبادتي حذائيك المصنوعتين في الخارج حتى يدور في خلده ذلك. ولكن إذا أضفنا إلى متاعك القليل هذا احتمال أن يكون لك قريبة مثل الجنرالة إيبانشتين، فإن سرتك يصبح لها عندئذ شأن كبير وقيمة عظيمة. هذا إذا صح أن الجنرالة إيبانشتين قريبتك حقاً، وأنك لا تخطئ في هذا الأمر ولو من قبيل السهو والذهول، وذلك يحدث في كثير من الأحيان بسبب سعة الخيال مثلاً. هتف الفتى الأشقر يقول: هنا أيضاً أنت على صواب، إنني مخطئ تقريباً، فالجنرالة لا تكاد تمت إلي بقربة، حتى أنني لم أدهش البتة حين لم تبعث إلي بجواب. لقد كنت أتوقع ذلك. بددت تماماً لإرسال رسالتك. على الأقل لا يستطيع المرء أن يأخذ عليك أنك قليل السذاجة والبراءة والصدق، هذه صفات محمودة. أما الجنرال إيبانشتين فنحن نعرفه، لأنه في الواقع رجل يعرفه الناس كافة. أما المرحوم السيد بافلشتيف الذي كان يمولك في سويسرا فقد عرفناه أيضا، هذا إذا كان هو نيغولا بافتلشتيف حقا، لأن الرجلين قريبان يحملان اسما واحدا، فما يزال يعيش في القرم. وأما المرحوم نيغولا أندريفتش المتوفي فقد كان رجلا محترما له علاقات رفيعة وصلات عالية، وكان يملك في زمانه 4000 نفس. نعم، أجاب الشاب وهو يتفرس في السيد الذي يبدو عليه أنه يعرف كل شيء. أجاب وهو يتفرس فيه بنظرة طويلة متفحصة: هو ذاك، كان اسمه نيغولا أندريفتش حقا. إن هؤلاء السادة العالمين بكل شيء يصادفون في بعض الأحيان، بل قل في كثير من الأحيان بين صفوف طبقة اجتماعية معينة، أنهم يعرفون كل شيء، لأن فضولهم اليقظ وملكاتهم العقلية تلتقي جميعا في اتجاه واحد، لخلو بالهم طبعا من اهتمامات حيوية ومشاغل جدية أخطر شأنا. كما قد يقول مفكر معاصر على أننا نقول أنهم يعرفون كل شيء، يجب أن نفهم من ذلك أن ميدان علمهم محدود، وأن ساحة معرفتهم ضيقة، فإن علمهم يكاد يقتصر على أمور كالتالية: أين يعمل الموظف الكبير فلان؟ وما هي علاقاته؟ وما مقدار ثروته؟ وما هي المقاطعة التي كان حاكما فيها؟ ومن هي المرأة التي تزوجها؟ وكم كان المهر الذي ناله من زوجته؟ ومن هو ابن عمه؟ ومن هو قريبه من الدرجة الثالثة؟ إلى خلاخ. وهم يعرفون ذلك كله معرفة مناسبة. وهؤلاء السادة العالمون بكل شيء هم في أكثر الأحيان أناس صعاليك يسيرون بأكمام مثقوبة أكواعها، ولا تتجاوز رواتبهم 17 روبل في الشهر. والناس الذين يعرف هؤلاء كل شيء عنهم لا يستطيعون حتى أن يتخيلوا الدوافع التي تحضهم على التماس هذه المعارف وجمع هذه المعلومات، ولكن كثيرا من هؤلاء
العالمين بكل شيء، تغريهم معارفهم هذه إغراء كبيرا، وهم يستمدون من هذه المعارف التي تساوي في نظرهم علما حقيقيا، يستمدون منها احتراما لأنفسهم، ويستمدون منها متعا روحية عظيمة وارتياحا فكريا كبيرا. ثم إن لهذه المعرفة جوانبها المغرية الجذابة. لقد عرفت علماء وأدباء وشعراء وسياسيين وصلوا بفضل هذه المعرفة إلى أهداف عالية، وبلغوا غايات رفيعة، ووجدوا بواسطتها سكينة الروح وطمأنينة النفس، حتى إنهم مدينون لها بما نالوا من مراكز في مجال عملهم. لم ينقطع الأسمر عن التثاؤب طوال مدة هذا الحوار، وكانت نظرته لا تبرح تطوف بالأفق من خلال النافذة، وكان واضحا أنه يستعجل الوصول. كان يبدو ذاهلا ذهولا غريبا، يكاد يكون قلقا مغموما، حتى أصبح سلوكه من ذلك غريبا شاذا، فهو تارة يصغي ولا يسمع، وتارة ينظر ولا يرى، ثم ينفجر ضاحكا حتى دون أن يعرف لماذا هو يضحك. وفجأة قال السيد ذو البثور يسأل الشاب الأشقر حامل السرة: بالمناسبة، هل يمكنني أن أعرف من هو السيد الذي أتشرف بمخاطبته الآن؟ فأجاب الشاب الأشقر فورا بسلامة نية: أنا الأمير ليون نيوغولاي فيتش ميشكين. قال الموظف مفكرا حالما: الأمير ميشكين؟ ليون نيوغولاي فيتش ميشكين؟ لا أعرفه، لم أسمع به يوما. لا أقصد أنني لم أسمع بهذا الاسم، فهو اسم تاريخي وفي وسع المرء، بل لا بد له أن يجده في كتاب التاريخ الذي ألفه كارامازين. لا، وإنما أنا أقصد شخصك. وإني لا أعتقد من جهة أخرى أن المرء لا يصادف اليوم في كل مكان أحدا من أسرة الأمراء ميشكين، حتى أن ذكراهم قد انطفأت. فعقب الأمير يقول بسرعة: طبعا لا يوجد الآن أي أمير بهذا الاسم إلا أنا. لا بد أنني آخر رجل في السلالة. أما أسلافنا فكانوا من صغار مالكي الأطيان الذين يزرعون أرضهم بأنفسهم. والحق أن أبي قد خدم في الجيش برتبة ملازم ثان بعد أن تخرج من المدرسة الحربية. ومن المصادفات أن الجنرالة إيبانشتين منحدرة هي أيضا من سلالة الأمراء ميشكين. لا أدري كيف، فهي الأخيرة من نوعها أيضا. صاح الموظف يقول مقهقها ضاحكا: الأخيرة من نوعها؟ إن لك طريقة بارعة في اللعب في الألفاظ. وابتسم الأسمر هو أيضا. أما الأشقر فقد بدأ عليه شيء من الدهشة، لأنه أفلح في أن يلعب بالألفاظ هذا اللعب على رداءته، وقال شارحا: تصور أنني قلت ما قلت حتى دون تفكير فيه. فأجاب الموظف مرحا: طبعا لاحظنا ذلك. وسأله الأسمر فجأة: قل لي يا أمير، لا شك أنك طلبت العلم هناك عند أستاذك، أليس كذلك؟ نعم، أما أنا فلم أطلب العلم يوما. فأضاف الأمير قائلا كأنما ليعتذر: على كل حال أنا لم أحصل من العلم إلا شذرات أو فتاتا، فقد كانوا يعدونني غير مؤهل لمتابعة دراسة منتظمة بسبب حالتي الصحية. سأله الأسمر بغتة: هل تعرف آل رجوين؟ لا أعرفهم. على كل حال أنا لا أعرف إلا قلة من الناس في روسيا. هل أنت رجوين؟ نعم، أنا رجوين، بارفوين رجوين. تدخل الموظف يسأل مهتما اهتماما كبيرا: بارفيون؟ انتظر، ألست واحدا من آل رجوين الذين؟ فقاطعه الأسمر مفاجئا: نعم، أنا واحد منهم هم أنفسهم. إنه لم يكلمه حتى ذلك الحين، وإنما كان يقتصر على مخاطبة الأمير. أجاب الموظف مذهولا محملقا: ولكن هل هذا ممكن؟
وسرعان ما اكتسى وجهه تعبيراً يفيض بالاحترام بل وبالقلق والخوف، وتابع كلامه يقول: ألست قريب سيمون بارفيونوفيتش روجوين، ذلك البرجوازي الفخري الوراثي الذي توفى مخلفاً ثروة قدرها 2.5 مليون؟ أجابه روجوين مستخفاً حتى دون أن يتنازل فيشرفه بإلقاء نظرة عليه. من أين تعرف أنه خلف ثروة قدرها 2.5 مليون؟ ثم تابع كلامه وهو يغمز الأمير: عجيب أمر هؤلاء الناس، إني لا أتساءل ما هذا الذي يصيبهم، فإذا هم يسرعون يحومون حولك. لقد مات أبي منذ مدة قصيرة حقاً، وأنا واصل من بسكوف متأخراً شهراً. انظر كيف أعود إلى المنزل فقيراً معدماً، أكاد أكون حافي القدمين. إن أخي ذلك الوغد الفاجر وكذلك أمي لم يرسلا إلي مالاً ولا أبلغاني النبأ، لكأنني في اعتبارهما كلب من الكلاب. لقد بقيت طريح الفراش في بسكوف شهراً أعاني من الحمى الحارة. صاح الموظف رافعاً يديه إلى السماء: والآن ستقبض 1,000,000 أو أكثر دفعة واحدة، يا رب السماء. قال روجوين وهو يحرك يده بحركة تنم عن العصبية والغضب: ولكن ما شأنه هو وهذا؟ هلا قلت لي؟ أرجوك، أنت تعلم أنني لن أعطيك قرشاً واحداً ولو مشيت أمامي على يديك. سأفعل ذلك، سأمشي على يدي، ما رأيك؟ انظر إلى هذا الرجل، قلت لك أنني لن أعطيك شيئاً، لن أعطيك شيئاً البتة، ولو لبثت ترقص أمامي أسبوعاً بكامله. لك ما تشاء، لا تعطيني شيئاً، فأنا لا أستحق أن تعطيني شيئاً، لكن هذا لا يمنعني من أن أرقص لك. سأترك زوجتي وأولادي الصغار لأجيء أرقص أمامك، في سبيل ملاطفة، في سبيل ملاطفة. قال الأسمر وهو يبصق اشمئزازاً: شيطان يأخذك. ثم أضاف يقول مخاطباً الأمير: منذ 5 أسابيع كنت مثلك، تركت أبي وأنا لا أكاد أحمل إلا صرة صغيرة، وهربت عند عمة لي بمدينة بسكوف، وهناك مرضت ومات هو أثناء ذلك. غلبته المنية، رحمة الله على ترابه، ولكن يجب أن أقول لك أنه أوشك أن يقتلني. صدقني يا أمير، أحلف لك، فلولا أنني هربت لقتلني حتماً. قال الأمير في لطف وهو يتفحص بكثير من الفضول لهذا المليونير الذي يرتدي ذلك المعطف الفقير: لابد أنك أغضبت، أليس كذلك؟ رغم أن هذا الميراث وهذا 1,000,000 جديران بالاهتمام، فإن شيئاً آخر هو الذي أثار دهشة الأمير واهتمامه. وكان روجوين من جهته يبدو متلذذاً أكبر التلذذ بمحادثة الأمير، ومع ذلك يشعر المرء أنه كان يتكلم إرضاءً لحاجة آلية أكثر مما كان يتكلم تلبية لضرورة داخلية. كان يتكلم تسرية عن نفسه لا تعاطفاً مع غيره. كان يدفعه إلى الكلام نوع من القلق، نوع من الغم. كان يتكلم لينظر إلى شخص وليحرك لسانه، لكأنه ما يزال تحت سيطرة الحمى بل والهذيان. أما الموظف فكان معلقاً بشفتي روجوين أسيراً لهما، لا يجرؤ أن يحول عنهما انتباهه لحظة واحدة. كان يتلقف ويزن كل كلمة من كلماته كأنها من ألماس. أجاب روجوين عن سؤال الأمير فقال: أما أنه قد غضب فقد غضب، والحق أنه لم يكن على خطأ، ولكن المذنب الأكبر في هذا الأمر كله إنما هو أخي. ولست أقول شيئاً عن أمي، فهي امرأة عجوز عاكفة على قراءة حياة القديسين، غارقة فيها، وهي تقضي النهار كله في صحبة نساء عجائز
وأخي سيمون هو المسيطر على المنزل، المتحكم فيه، المستبد به. لماذا لم يبلغوني النبأ؟ صحيح أنني كنت عندئذ فاقد وعي، وهم يزعمون أيضاً أنهم أرسلوا إلي برقية، ولكن البرقية وصلت إلى عمتي، وعمتي التي ترملت منذ 30 عاماً تقضي وقتها كله من الصباح إلى المساء في صحبة نساء معتوهات. ليست عمتي امرأة مترهبة، ليست امرأة ممن يسمين مترهبات، بل هي شر من ذلك. فحين رأت البرقية أصابها ذعر، فحملتها إلى الشرطة دون أن تفضها، فلبثت البرقية عند الشرطة إلى هذا الحين. كونيف فاسيلي وحده ساعدني، فكتب إلي كل شيء. أما أخي فإنه لم يجد ما هو خير من قضاء الليل في أن يقص شراريب الذهب من غطاء البروكاز الذي يغطي تابوت أبي، بحجة أن لهذه الشراريب قيمة كبيرة. هل تعلم أن في وسعي أن أرسله إلى سيبيريا إذا شئت؟ لأن هذا العمل خرق للمقدسات. قال الشاب الأسمر ذلك، ثم التفت نحو الموظف فأضاف: نعم، هذا في عرف القانون خرق للمقدسات حقاً يا فزاعة العصافير في الحقول. فأسرع الموظف يصيح قائلاً: هو خرق للمقدسات طبعاً، خرق للمقدسات طبعاً، وهو يستحق النفي إلى سيبيريا. إلى سيبيريا، إلى سيبيريا، إلى سيبيريا رأساً. قال روجوين يخاطب الأمير: هم جميعاً يظنون أنني ما زلت مريضاً، ودون أن أطلع أحداً على شيء ركبت القطار رغم أنني ما زلت عليلاً، وجئت أفاجئهم. سيكون عليك أن تفتح الأبواب يا أخي العزيز سيمون. أنا أعلم جيداً أنه كان يثير أبي المرحوم عليه ويحقنه ضدي. يجب أن أعترف الآن بأنني قد أغضبت أبي فعلاً بحكاية ناستاسيا تلك. هذا صحيح، في ذلك أنا وحدي مخطئ، لقد أغواني الشيطان الرجيم. ردد الموظف قول صاحبه محاولاً أن يستجمع ذكرياته. حكاية ناستاسيا؟ فصرخ روجوين في وجهه غاضباً: لا تعرفها حتماً. فأجاب الموظف وقد لاح في وجهه معنى الانتصار: بل ربما كنت أعرفها. دعك من هذا الكلام، في العالم نساء كثيرات باسم ناستاسيا، أما أنت فإنك وغد وقح، وقاحة عظيمة. هذه هي الحقيقة أقولها لك. ثم أضاف يخاطب الأمير: كنت أعرف ذلك سلفاً، كنت أعرف سلفاً أنني لن أستطيع التملص من أفراد من هذا النوع. أسرع الموظف يكرر كلامه: جائز جداً أنني أعرفها. إن ليبديف يعرف أشياء كثيرة. أنت يا صاحب السمو تتنازل فتوجه إلي اللوم، فما عساك فاعلاً إذا أنا استطعت أن أبرهن لك على أن ما أقوله هو الحقيقة. اسمع إذن، إن نستاسيا هذه التي أراد أبوك في شأنها أن يتم له إقناعك بالعصا، إنما تسمى باراشكوفا، ويمكن أن يقال عنها أنها سيدة ذات مزايا، وأنها في نوعها هي أيضاً أميرة. ذلك أولاً. أما ثانياً